هيا بنا نقرأ. السلام عليكم ورحمة الله خاوتي. في حصة هيا بنا نقرأ جبت لكم كتاب مهم جدا صدر مؤخرا، لو سولي نو سو ليف بلو على ليست، كتبوا برنارد باجولي. برنارد باجولي سفير فرنسي سابق في الجزائر، كان سفير في الجزائر، في سوريا، في أفغانستان، في عدة دول عربية، وتعلم اللغة العربية، يهدر تقريبا العربية، وتوغل في العلوم الحضارة الإسلامية إكسيتيرا، على غرار بوخنونة ويحيى البومبي اللي راهم يضحكوا عليه. حق الله تعالى ما يسواوش الظفر من العلم والأدب اللي عنده. بريف، حبيت نهضر لكم على هذا الكتاب خاطركش أدرج في هذا الكتاب اللي هو بين قوسين كي المذكرات، لكن مازال ما كتبش المذكرات الصحيحة تاعو. المهم هضر على الدول تاعو، هضر على التجربه تاعو، كيفاش بدا في ليكول ناسيونال دادمينستراسيون اكسيتيرا. البروميي بوست اللي بعثوه ليه في الجزائر كي كان صغير، بعثوه ستاج، ومن بعد لحقوا في ستاج واحد الجون اسمه، هو اللي راح استناه في البور دالجي. الجون هذاك اللي كان معاه ستاجير ثاني في التربص واسمه فرانسوا هولاند. ابا الجون هذاك فرانسوا هولاند ولا بريزيدون، ومن بعد عيط له قال له تي تسمر مليح الدول العربيه، اني محتاجك. ومن بعد داروا في السيكوريتي ديريدا حتى ولا في عهد ساركوزي، ولا هو الشيف تاع لا دي جي اس، ديريكسيون جينيرال تاع السيكوريتي اكستيريور. دونك يعرف الامورات هذه مليح مليح. هو اللي خرج هذيك البرقيه تاع ويكيليكس اللي تقول باللي الفساد توغل في الجزائر ووصل الى اقرب المقربين من بوتفليقوس. هو مدها الامباسادور امريكان، والامباسادور امريكان بعثها للامريكان، والامريكان خرجوها مع ويكيليكس. صافي دير بالبرقيه ويكيليكس كاين منهم. لماذا؟ لان برنارد باجولي يقول بلي انا هو اللي مديتها للامباسادور تاع الامريكان. بريف، في لابارتي تاع اللي يهضر فيها على الجزائر سماها لا فيلا دي زوليفيي. لا فيلا دي زوليفيي هي مقر السفاره الفرنسيه بالعاصمه. يهضر في الصفحة 332 يقول Mon illustre prédécesseur m'avait aussi expliqué comment il avait été contraint par Ben Bella en 1963 de transférer la nue propriété de la villa des Oliviers à l'État algérien. Pour clore la négociation sur le patrimoine immobilier, en contrepartie, il avait obtenu un bail amphithéotique de 60 ans. Celui-ci vient à échéance en 2023. معناتها باللي في 2023 لا فيلا دي زوليفيي، الامباساد تاع فرنسا اللي ما تعطيناش لي فيزا تولي تاعنا. عندكم خاوتي اللي يطيرونا بها الجماعه في 2023 الامباساد تولي تاعنا، تولي ملك للجزائر. في الصفحه 335 يقول Je regretterai cependant a posteriori que nous n'ayons pas donné sa chance à Mohamed Boudiaf, figure emblématique de la révolution algérienne et homme intègre que la junte militaire avait à rappeler de son exil. Il fut assassiné le 29 juin 1992, un peu plus de 5 mois après son retour à Alger. Probablement à l'instigation de ceux qui l'avaient porté au pouvoir, auxquels il commençait à échapper. برنارد باجولي الامباسادور تاع فرنسا في الجزائر والديريكتور تاع لا دي جي اس يقول باللي لي جينينو جابوا بوذياف، ومن بعد كي شافوه فلت لهم قتلوه تكستويلمون بروبابلمون. انا خطيئه هو اللي يقولها. في الصفحه 336 يقول lorsque je pris mes fonctions d'ambassadeur à Alger en décembre 2006 واش صرا يقول يهضر على الجزائر باسكو راح ستاجير ومن بعد ولا ليها من بعد. Elle avait perdu beaucoup de temps et l'administration qu'il a dirigée n'était pas de nature à le lui faire rattraper. هذه يهضر على الجزائر، يقول لك بالجزائر ضيعت وقت بزاف. Les ministères s'étaient vidés d'une grande partie de leurs cadres de qualité. قال لك الوزارات فرغت الاطارات المليحه وكل اعطاوها. L'État se résumait pratiquement à l'armée. الدولة الجزائرية يمكننا أن نلخصها في الجيش. برنارد باجولي. في الصفحة 338 يقول باللي Ainsi je découvris un tissu encore embryonnaire de PME. يهضر على المؤسسات الصغيرة.
Mais le gouvernement ne l'aidait pas à se développer. Et Bouteflika lui-même m'avoua un jour qu'il n'y croyait pas. قال له أنا المؤسسات الصغيرة هذه ما تهمنيش. أنا نحوس المؤسسات الكبيرة خلاص. خاطرش المؤسسات الكبيرة خلاص فيها الحوت الكبير. فيها 10% 15% جماعته. La demi-douzaine d'hommes d'affaires que l'on présentait comme tels étaient plutôt des capitalistes d'État. يقول لك باللي هذو أرباب الأعمال اللي ظهروا finalement هما سي دي كومي دو ليتا سي دي كابيتاليست دو ليتا يخدموا عند ليتا والديتا تستعملهم وتستثمر فيهم وبعد الفلوس تعطيهم لهم وتنحيهم لهم وهذا ما جرى. En janvier 2008, je confiais mes impressions à ce sujet à mon collègue américain Robert Ford, qui en rendit compte très fidèlement au département d'État. هذه اللي حكيتكم عليها هو قال روبرت فورد الامباسادور تاع الامريكان في الجزائر، وروبرت فورد داز لهم برقيه، والبرقيه هذيك حكموها تاع ويكيليكس خرجوها. Là, son télégramme fut rendu public 3 ans plus tard par Wikileaks alors que j'étais en poste à l'Élysée. برنار بوجيلي يقول لنا باللي برقيات ويكيليكس الخاصه بالجزائر كاينه منها. في الصفحة 354 j'avais proposé la création d'une université franco-algérienne établie en Algérie et dont les diplômes auraient bénéficié d'une équivalence avec ceux délivrés par les universités aux grandes écoles françaises. Le président Bouteflika, d'abord favorable à ce projet, s'y était finalement opposé. Eh ben, Bernard Bajoli tellement يحبنا راح لبوتفليقوس باسكو كان يهضر معاه بزاف، كان يتلاقى معاه شاك سيمين يريح معاه 5 سوايع. الرئيس تاعنا جامي يتلاقى مع صحفي يا اخي، جامي يتلاقى مع وزير ما هضرش معاهم، اللي دينيكر يحقرهم. جامي يخطب مثلا في البرلمان الجزائري، بصح برنار بوجولي كان يريح معاه 5 سوايع. يموت على فرنسي الرئيس تاعنا، يجيب له المقروط والقهوه ويريحوا الشيخ. كان يهضر معاه 5 سوايع، خطره قعد معاه 3 سوايع. ديلام دار واحد كاريكاتور قال غوفخواديسمون دون لي ريلاسيون فرانكو الجيريان، نقص ساعتين. المهم برنار بوجولي راح ليه قال له مسيو البريزيدان والله عندي فكره، قال له وعلاه ما نديروش جامعه فرنسيه في الجزائر، اوليو لي زيتيديون راهم يروحوا يتمرمدوا في الجزائر، نديروا جامعه فرنسيه بشهادات فرنسيه، والشهادات هذيك معترف بها في فرنسا بصح يقراو في بلادهم. بوتفليقا قال له لا بوكيستو. وبعد ضرب النح واحد شهر ولا شهرين راح ليه قال له ما عجبتكش الفكره. ايماجيني واش قال له خالتي بوتفليقا. C'était surtout l'équivalence des diplômes pourtant gage de qualité qui le gênait. Ça le gênait. الشهادات التي يمكن للطالب الجزائري ان يتحصل عليها كانت تجيني بوتفليقه خاطرش ما عندوش الباك، وهؤلاء الناس واحد ما عنده الباك صحابه دونك يكرهوا الجامعيين، يكرهوا المثقفين هذيك محوطين بهم غير الحمير. حاشاكم واش قال له كي يعاود قال له بوتفليقه واش تقول في اليونيفرسيتي تاع لا فرنسا. Au cours d'un déjeuner où je me trouvais à côté de lui, je lui en avais demandé les raisons. قال له بوتفليقه قال له على طفيت علينا الضوء. واش قال له خالتي؟ Vous allez aspirer toute notre jeunesse éduquée. C'est justifié. قال له راح تديو لنا الطلبه تاعنا هكا. قال له كان تجي الجامعه الفرنسيه وتحل في الجزائر طلبه المليح تاعنا كل يروحوا لها. تراكش تسمى او يعترف السفير الفرنسي باللي الجامعات تاعنا ما تسوى والو. دونك روفس. نزيدكم من شعري بيتا خاوتي. القطريين ساعه يحبوا يديروا هذا، يدزوا واحد لا كوميسيون، دزوا جماعه يقولوا لهم روحوا للبلاد هذيك وشوفوا واش يحتاجوا واش نقدروا نمدوا لهم. دزوا واحد الجروب للجزائر قعدوا شهر ولا شهرين، وبعد راحوا البيك بوس الامير قالوا له الجزائريين مساكن مرضى بزاف بالكونسير، ربي يشافي مرضانا ويعافينا ان شاء الله. قال لهم نديروا لهم سبيطار هاي تك يديروا فيه المرضى. قطريين قالوا لهم ما نمدلكمش الفلوس، حنا نشريو الارض، حنا نجيبوا الماتريال وحنا نقوموا به دو ا زد، نتوما ما تمدوا حتى دور، زيرو دور. بوتفليقا واش ما قبلش، على طلاكور. من بعد ليومنا هذا الدوسي راهو في التيروار.
ما حبش يدير لنا جامعه وما حبش يدير لنا سبيطار، بصح دارنا جامعه كثر خيره. برنار باجولي لو سولي نو سو ليف بلو على ليست. الجماعه اللي رايحين يشريوها ب 25 اورو ولا 30 اورو على جال الجزائر غير ما تشريوهاش. الجزائر هذه هي اللي قلتها لكم، راني درت لكم ريزومي تاعها واحد 10 باج ولا 20 باج، هذا مكان الباقي يكون على حياته في الدول الاخرى. الناس اللي حابين يطلعوا على حياته الدبلوماسيه ومساره في الدول الاخرى مهم جدا الامور التي ادرجها، كاش خاطر ندير لكم ريزومي عليها دو ا زد ان شاء الله. لكن هذا ما كتبه عن الجزائر. C'était Bernard Barjoli, Le soleil ne se lève plus à l'est.